السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. معكم هاجرة vlog، راني ديتكم معايا في مدينة جديدة طوابل تاع البالا. هذا الفيديو حسب طلب مشتركة معنا في القناة اللي شحال من مرة وتلح وتقول لي هاجرة ديري لي الطريق تاع البالا، ان شاء الله برك تسمح لي. وشحال من مرة تكتب لي ونجاوبها ونقول لها سمحي لي. L'essentiel البنات، ان شاء الله برك يعجبكم ال vlog تاع اليوم، واكيد غادي يعجبكم على خاطر الاسعار ما شاء الله، وحتى السلعة صدقوني البنات روعه، تقولوا ماشي تاع بالا. Vraiment ما شاء الله، وان شاء الله ربي يرزق الجميع ان شاء الله. والطريق تاني غادي نوريها لكم، وان شاء الله الاخت ولا اي وحده ما تعرفش الطريق تاع البالا تاع مدينة جديدة، ان شاء الله برك تتبع معايا وتفهمني ان شاء الله باذن الله. وإلا ما فهمتوش وما عرفتوش البنات عادي كتبوا لي في التعليق، قولوا لي هاجره ما فهمناكش، اللي ما فهمتش تكتب لي ما كاش مشكل، وتقول لي exact وين نبدا نفهمكم، نوري لكم الطريق نيشان باش نديكم حتى البالا. L'essentiel راه vlog متنوع، كل طابله شا عندهم الخيرات ما شاء الله. واليوم كانت عندهم الحلة جديدة تاع السبت، ولكن واحد قال لي حنايا كل مرة نحطوا جديد، كل ما تكمل حطوا حطه جديدة. هنا عند محل تيمو en face كان dépôt تاع l'essence. شوفوا البنات مع ال feu rouge حنايا نهاودو مع الحوانيت، مع الطريق تاع الطرام نهاودو، الطريق تاع boulevard ماسكارا تلقوا محل Diamant d'Or اللي يبيع الكتان والصدوره، en face ليه كاين يبيع الكران، ها ولا ال feu rouge البنات قدامو الكران كاين واحد يبيع الكاطو ويبيع التمر. راني نسرع باش يجي معاكم الفيديو سوا سوا. Ça y est خواتاتي، و en face ليهم كاين محل يبيع النظارات والساعات. Ça y est خواتاتي، هنايا plaque تاع موقف السيارات، هذه موقف السيارات اللي راها جاية قدام محل مول الكران. هنايا ها ولا محل مول الكران اللي قلت لكم en face Diamant d'Or اللي صورت لكم عنده، مع هذيك plaque تهودوا البنات، تخرجوا غير نيشان تهودوا تلقوا محل شيراز، هذا اللي صورت لكم عنهم بوركيني شيراز اللي يبيع صوالح تاع البحر. L'essentiel هذا هو محل شيراز، الا ما عرفتوش تاني في نفس الوقت نوريه لكم. وكاين هذا المحل تاني يبيع الجهاز تاع العرايس. L'essentiel نزيدو نكملوا الطريق تاعنا، غادي تلقوا هنايا parc هذا اللي تبغي تجي مدينة جديدة وعندهم l'auto يدو هنايا يحطوا l'auto تاعهم، en face ليها صحة هذيك دائما l'auto تاع la police دائما حاضره تما. ونزيدو نكملوا الطريق تاعنا بشوية بشوية شوية تنوصلوا عند البالا تاع مدينة جديدة. هنايا الطوابل، واليوم مدينة جديدة ça va كانت شوية خاوية الحمد لله. هنا قدام الباطيمات كاين la cité هذه دايرين عليها l'entourage هكا بالحديد، الداخل حاطين طوابل تاع البالا. ان شاء الله باك تكونوا فهمتوني، ولا ما فهمتونيش نعاود نقول لكم كتبوا لي في التعليقات، ولا عاودوا فيديو غير بشوية تفهموني. يلا حبيباتي، فرجه ممتعة، احبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحة، سلام. خواتاتي هنا عند طابله راه حط قش تاع صغار 40 mille. هاد الطابله شوفوا راه قدام اللي يبيع العطور، ça y est قدام اللي يبيع les épices. غادي نبدو بسم الله. كاين هاد روب تاع البنيتات الصغار 40 mille، كاين هذا ثاني 40، الشهد كاين هذا ثاني 40. دي جي با شابه، شوفوا شابه 40 mille البنات. هذا تريكو تاني 40 للصغار. ان شاء الله باك نكون نبين لكم غاية، غير سمحوا لي الا ما بينت لكمش مليح غير سمحوا لي. ثاني 40 البنات. هذا تريكو معايا ثاني، هذا تريكو تاع الصغار 40 mille شباب، كنت انا يهبل. هادو تاع الاولاد 40. des jupes البنات هكا البنت تكون عندها 10 سنين 12 عام. فين شوفيها نقطك شوميز 40 mille ثاني 40. des robes ولا liquettes ثاني 40 mille. كنت انا يهبل البنات شباب، شوفوا هادو ثاني 40. تريكو هذا 40 البنات، ما شاء الله كاين الخيرات. شوفوا البنات كاين couvre تاع matelas هنايا. ما شاء الله. كاين تاع 40، قال لي كاين تاع 60. شوفوا هنا بالقفاير، كاين تاع 40، كاين تاع 60. les rideaux تاني، les cache-rideaux، انا ما قدرتش نبينهم لكم، ولكن زعما الصراحة ما شاء الله. شوفوا هادو تاني، هذا rideau، هذا دايرين. ندير نواضري، عينيا بدات تاكلني. شوفوا ما شاء الله صباح شابين. البنات كاين عاود هذه الطابله راهم حاطين فيها قش هكا تاع خرجه، قال لي 80 80 mille. جاية jupe mini 80. البنات شوفوا هذه top 80 البنات. شوف 80 80 ما شاء الله الصراحة. 80 80. عاود هذا السروال، شوفوا هنا الخدمة كي دايرة يهضر ما شاء الله. شوف 80 البنات، كتن تاعه يهبل شباب ما شاء الله. la robe هادي شوفوا معايا كتنها شباب تاني 80. غوب البنات تنحزم هنايا في الكتاف من فوقه، جاية شابه. معايا هذا ثاني غوب، شوفوا كي دايرة ستي شباب هادي جيبه، وانا نقول 80 البنات ما شاء الله. شوف معايا ثاني راني جبت لكم صوالح غير طوب الصراحة. شوفوا صوالح ما شاء الله، هادو 80 خواتاتي vraiment ما شاء الله. مشات الحية جيبه هادي 80 البنات. شوفوا معايا البنات هذه ثاني غوب 80 ثاني كتنها ما شاء الله، كتنها شباب البنات. كاين ما شاء الله، شنو نوري لكم واش نخلي، طابله معمره. ثاني غوب 80، شوفوا كي دايرة top روعه روعه البنات والله العظيم. زعما اللي قلك تصبري وتختاري تجبدوا صوالح ما شاء الله. شوفوا الشميز هذه ثاني، كاين les liquettes زعما، كاين les jupes 80 تسمعوا كلشي 80 ما شاء الله. شوفوا البنات هنايا ثاني كاينه liquette robe عفو شابه كتانها يهبل هادي 80 ما شاء الله. يا 80 80 80. شوفوا البنات هنايا راني عند هذا déjà صورت لكم عنده في العيد الصغير، صورت لكم parce que كان جايب المرة اللي فاتت، كان جايب واحد les bustiers la taille كبيرة، وانا ما مديت من عنده الصراحة، غسلوا وعاودوا ما نكذبش عليكم. شوفوا راه حاط هنايا سراويل هادو راه حاطهم 70. شوفوا معايا هذا تاع لا تاني شباب 70. شوفوا البنات 70، هذا ايضا 70 70 ثاني 70 البنات. شوفوا البنات هذا ثاني 70 شباب، هذا عريض هذا البنات، مسكين يعاون فيا الله يحفظه. شوفوا هذا ثاني 70. شوفوا معايا البنات هذا ثاني 70، هذا ال noir ثاني شباب 70، هذا ثاني 70 جايب شابين. شوفوا هنايا ما شاء الله عندكم ما تختاروا هنايا. شوفوا البنات هذا ثاني 70 البنات. شوفوا البنات هذا ثاني دوك سراويل carré راه عنده شابين 70 البنات. هذا ثاني 70 70 ثاني عنده ال blanc. شوف هذا ثاني carré شباب، هذا ثاني. شوفوا البنات هذا ثاني، هذا لما يجي carré بصح يجي شوية قصير. يا الله شوفوا عاود هذا، هادو كاع 70. ومن الله يحفظك شحال؟ من 25 25 mille. سرابيت البنات عنده. ما شاء الله الله يحفظك الحاج صحيت بارك الله فيكم. طابله واحدة اخرى راه حاط كلشي 40 mille كما كتشوفوا معايا. بسم الله. هادو 40 mille صحيت خويا. هذيك ثاني غوب شابه هادي الله يحفظك. normal اي صحيح صحيت. يسلمك ترحب بك الجنة ان شاء الله. هذا ثاني 40. تاع بزه ولا كبيرة ولا. واه، سلمك خويا، حفظك. مجا. اصحاب حجابات. واه خويا، 40. ولا جالسة تاع صغيرة ولا. واه، ما شاء الله، هذا des shorts. يعني غوب 40,000. كلشي 40. 40، هذه شابة. شوفوا جدد، تقولوا البنات تغسليها راها تبان جديدة. هذه تاني راه عنده les robes شابين هذا. روبه تاع صيف. يعطيك الصحة خويا. صيف، bon prix، 40,000. ما شاء الله. ايا 40. les robes 40,000 البنات. شوفوا عاود هذه غوب، شوفوا كي دايرة، راه يجبد ليه هو، ما شاء الله. دي عريضة غاية، 40 مليحة. صحيت، ما شاء الله، الله يحفظك، شكرا، بارك الله فيك خويا. ثاني 40 عجبتني باش نوريها لكم. ثاني تجي مع la jupe، تجي مع السروال، ثاني كتنها خفيف، top، روعه، ما شاء الله. شوفوا البنات، كاين les robes هادو تاع بنيتات صغار، راه حاطينهم 150، ما شاء الله شابين. شوفوا معايا هادو ثاني 150، هادي 150. شوفوا البنات، هادي مع basket هكا vraiment شابه بالله. شوفوا البنات، ثاني كاين هادي غوب 150، top، ما شاء الله، 150. يا درا هادي 150، 150. شوفوا راه كاين هنايا même les robes هكا، les robes soirée تاع البنات صغار، ما شاء الله. يا درا البنات 150، طوب، كتنها كي داير، ما شاء الله شابه. شوفوا معايا هذه تاع غسلي وعاودي، هادو les robes راني نوريهم لكم البنات، صراحة ما شاء الله 150، حاجة شابه classe والله، ما شاء الله. شوفوا كاين الخيرات، شنو نصور وش نخلي. شوفوا عاود هادي كي دايرة البنات. هاد الطابله راه حاط les bustiers هنايا، كلشي ب 30,000، ما شاء الله. هادو les bustiers 30,000. شاد الحية تاني منا هنايا تاني، هادو 30,000 خواتاتي. كاين هادو تاني 30,000، هذا bustier 30,000. هذا تاني هذا شورت هذا. تفضلي اختي، الصحة معليش. هذا تاني شوفوا معايا خواتاتي، هذا 30,000 تلقوا ما شاء الله هنايا البنات. اولا شورت هذا تاني 30,000. انا درتها لكم اليوم بالسبت، صورتها parce que بزاف الاخوات هذه نميزات. المشتركة سمحوا لي قطعت عاود رجعت لكم. كاين معنا واحد المشتركة كل خطره تكتب لي هاجره صوري لي الباله وري لي الطريق، ان شاء الله برك تسمح لي parce que بطيت عليها بالبزاف بالبزاف بالبزاف، ان شاء الله برك تسمح لي. C'est bon البنات، غادي نديكم عاود طابله واحدة اخرى ان شاء الله. قلت لكم هذه الطابله نعاود غير طابله قدامه. ثاني راه عندهم les nappes، عندهم سرابيس، قال لي 10,000 البنات. هذا شا سربيته ولا شا؟ حيا شا. هذا شحال؟ 50,000. الحمد لله. هذه طابليه يا ولدي، شحال؟ 15,000. شابه هذه تاع الصغار هي البنات، 15,000 شابه هذه تاني. يا الله ما خيتي. هذه شحال؟ 5000. هما السرابي الثاني عندهم ما شاء الله طابليات البنات. اليوم حليتو حله جديدة ولدي، كل سبت حلو حله جديدة، الله يحفظك. هذه ثاني طابليه، هذه 15,000 20,000. هذه كتانها ما تامنوش البنات، روعه. هذه من تعقدوها على رقبتكم ايوا تحزموا على الجناب تاعكم، مليحة الله يعطيك الصحة. والسرابيت ولدي هادو، هادي 10,000. L'essentiel البنات كاين الخيرات، نديكم طابله واحدة اخرى ان شاء الله. الله يحفظك ولدي. البنات هذه الطابله كلشي بوديات راه حاطهم 20,000، البوديات كاع راه حاطهم 20,000 البنات. هاد التريكو وافي طويل 20,000 خواتاتي، دي 20,000 ثاني. هادو ثاني 20 mille البنات، هاد التريكو 20 mille. هادو ثاني 20 mille. فتشوا تلقوا البنات. شوفوا معايا خوتي هذا ثاني، شوف ما شاء الله. شوفوا معايا خوتاتي هذا ثاني 20 mille، هذا ايضا 20 mille. شوفوا معايا خوتاتي هذا ايضا 20 mille. شوفوا معايا كاع 20 mille. هذا ثاني 20 mille، la taille S عريضة، S وعريض تاع الهيه 20 mille خوتاتي. شوفوا معايا، شوف 20 mille ما شاء الله. ثاني 20 mille البنات. شوفوا تريكويات هنا ما شاء الله، عندكم ما تختاروا. نبغي الابيض عليها راني نجبد غير في الابيض. تريكويات كاينين ما شاء الله، les bodies كيما هكا البنات. ها هو la body هذا. هذا ثاني البنات 20 mille. شوفوا ما شاء الله، زعما تكون قافزه هكا تحوس وتصبر تجبدوا صوالح شابين تلقوهم في الباله هنايا تاع مدينة جديدة. شوفوا معايا خواتاتي هذا تيكو ثاني شباب. شوف 20 mille اختي. شوفوا معايا 20 mille ما شاء الله. كاين ثاني هذا ثاني البنات 20 mille. ودوك نديكم طابله واحدة اخرى. كاين les shorts هادو تاع الرجال راه حاطهم 60 mille. ça y est معايا هادو les shorts قال لي 60 mille. معايا ثاني هذا الشورت تاع الرجال 60. كاتريكويات البنات 40 mille، هادو 40 mille خواتاتي، 40 mille تاعهم شباب. هذا جاي في هادو ثاني البنات 40. معليش اختي مدينة جديدة اللي قالها تصبري اختي. Bon خواتاتي هادو 40 ثاني تاع sport. هنا راه عنده تيكويات soit للنساء هكا ولا للرجال البنات. بصح قال لي les shorts. شوفوا هذا وافي ما شاء الله. هذا ثاني 40. شوفوا معايا هذا ثاني 40. رجال كاينين. انا بداك فيا الحساسية كي نبدا نصور الباله ما تامنوش عقلكم يديا ولحمي كيولوا ياكلوني وجا تاعي ولا ياكلني. 40 اختي و les shorts 60. هذا 40 mille البنات. هنا ديتكم عن الطابله ثاني، راهم حاطين حاجة صبابيط les sandales les Adidas. يا ربي 100,000 100 mille. اليوم حله جديدة السبت، وانا هادي زمان حطيت لكم صافي هكا في العيد الصغير حطيتها لكم. العيد الصغير ما زدتش حطيتها وعجبتكم بزاف، قلتوا لي هاجر الخاص على الباله تاع الحمري. وثاني واحد المشتركة ان شاء الله باك تسمح لي اني نهضرها ونعاود، والله لا غاضتني كل مرة تكتب لي ولا غالب. كان عندي خدمة، كان عندنا احتفالات في الخدمة تاعي، كان التخرج تاع التلاميذ، عيد الطفولة، كان شحال من حاجة كتشددني. زعما كنت نحط فيديوهات اللي نقدر عليهم سبحان الله، وهي كتشحال من مرة تطلب مني. ان شاء الله باك تسمح لي، والله تسمح لي. كل مرة تكتب لي ونقولها سمحي لي سمحي لي، انا دايرتها قد راسي ونقول سمحي لي. L'essentiel البنات هادو كاع 100 mille. هنايا قال لي الكبار 80 وتاع الصغار 70.